عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو ان شاء الله في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا لي ليميت، دونك ليكزيرسيس 1 وليكزيرسيس 2 من لي ليميت. اذا شنو تنقصدوا بليميت؟ دونك هنا اذا غنحاولوا نجاوبوا على ليكزيرسيس. الوغ شنو كنقصدوا بهاد ليميت هادي؟ ليميت نبداو بليكزيرسيس 1 ليميت x tend vers plus infini. الوغ هذا ليكزيرسيس 1 ليميت x tend vers plus infini ديال x au carré moins 3x plus 1. شنو تنقصدو بهاد ليميت؟ اولا شنو كيفاش كنديرو نحسبو هاد ليميت؟ بالنسبه انا في هاد ليزيكزيرسيس غنحاولوا نشدو نفهمو مزيان لي ليميت لي تكنيك ديال ليميت، سورتو بان الدرس هذا كيعتمد على لي تكنيك دو كالكول، يعني تقنيات الحساب ديال لي ليميت. لان شاك ليميت الا كان واحد ليميت كيفاش كنديرو نحسبوها. اذا هنا وغادي نحاول ندير شي فيديوهات اللي يكون فيهم الدرس، يعني ناخذوا فكره شي شويه على الدرس. اذا هنا شنو غادي نحاول نقول؟ هنا بالنسبه ملي كيكون عندنا فونكسيون بولينوميال كناخذوا لو مونوم دو بلو غران دوغري في لانفيني، ماشي في لانفيني، كناخذوا لو مونوم دو بلو غران دوغري، يعني كناخذوا فقط اكس او كار. الوغ هذه ليميت هي ليميت اكس او كاري بلس انفيني، وكنعوضوا بلس انفيني. الا عوضنا بلس انفيني او كاري هي بلس انفيني. بلس انفيني شنو كنقصدوا بها؟ واحد عدد اللي هو كبير بزاف، اذا مثلا 10 مليار ولا بطبيعه الحال واخا نقولوا اي عدد راه ماشي كبير، راه ممكن نلقاو اعداد اللي كبار من داك العدد. اذا بلس انفيني المهم في الذهن ديالنا كي ريبريزونتي شي عدد اللي هو انورميمون كبير. اذا هنا ايكال بلس انفيني حنا حسبنا هاد الليميت هادي. دوزيام ليميت x tend vers moins l'infini x à la puissance 3 moins 4x au carré plus racine de 2x plus 3 حتى هي نفس الشيء. دونك كناخدو لو مونوم دو بلو غران دوغري. اذا شكون هو اكبر اس؟ هنا x اس 3، هنا x كاري، هنا x، هنا 3. كناخدو فقط x اس 3 وكناخد موان انفيني كنعوضها، يعني بحال كندير التعامل. هنا موان انفيني على بويسونس 3، موان انفيني عاد نيجاتيف، رفعتي اس 3 يبقى نيجاتيف، يعني يبقى موان انفيني. Très bien. Troisième limite, on a limite lorsque x tend vers moins l'infini de x à la puissance 4 plus 2x plus 1 demi. Alors, حتى هنا عندنا كناخدو le plus grand degré. Le plus grand degré هنا هو x أس 4. إذا غتكون هي limite moins l'infini ديال x à la puissance 4 qui est égal moins l'infini أس 4 هي plus infini. إلا زدت هاد المثال هذا نزيدو باغ اكزومبل هنا هاد المثال هذا، عندنا limite مثلا plus infini ديال x plus 1 la puissance 5 ولا 7 fois x moins 2 ولا fois 3x moins 2. إذا نفس الشيء هنا إلا بغينا هنا نضرب، دونك كاين جوج طرق. يا إما غنشرها وهاد الطريقة صعيب نشر x plus 1 la puissance 7 أس 7 صعيب نشرها. يعني شنو غندير هنا؟ ناخد بلو غران دوغري، هنا ناخد x فقط، ناخد x la puissance 7. شكون هو بلو غران دوغري؟ هنا هو x la puissance 7 وناخد بلو غران دوغري هنا fois 3x égal limite plus infini. هنا x à la puissance 7 fois هادي تولي 3 puissance x à la puissance 8. x à la puissance 8 plus infini plus infini ضربتيها في 3 هي plus infini. لأن plus infini هو واحد عدد كبير، إلا رفعتيه أس 8 فعلا غادي يبقى عدد كبير. إذا كنكتبو ليميت تساوي plus infini. مزيان. On passe maintenant le deuxième exercice. Deuxième exercice, exercice 2. On a limite x tend vers la première limite x tend vers plus infini et x au carré moins 3x plus 2 sur x plus 4. Alors هنا fonction rationnelle في l'infini، fonction rationnelle يعني fonction اللي كتكون كتكتب على شكل كسر. اذا حتى هي بحال هذه fonction polynomial. fonction polynomial ما خصوش يكون فيها الجذر، ما خصوش يكون فيها الكسر. الجذر ما خصوش يكون x اللي داخل جذر، اما الجذر ماشي مشكل، بحال مثلا غاسين دو 2 ماشي مشكل، غاسين ما خصوش يكون على x. الكسر نفس الشيء، الكسر الا كان فيه العدد ماشي مشكل، ولكن ما خصوش يكون x في المقام. اذا هنا غتعطيني نفس الشيء. دونك ناخذ بلو غران دوغري بلو غران دوغري. بلو غران دوغري الفوق هو x او كاري، بلو غران دوغري لتحت هو x منوم دو بلو غران دوغري. وهنا نختزلو، الا اختزلنا تبقى لنا ليميت بلس انفيني ديال x، تمشي x مع x تبقى x، وهذه تتساوي بلس انفيني. اذا هذا ليميت ايت ايكال بلس انفيني، يعني ليميت اللي كتكون عندنا بلس انفيني ولا موال انفيني فونكسيون راسيونيل كناخدو لو مونوم دو بلو غران دوغري. نفس الشيء هنا في المثال الثاني عندنا x au carré plus 2x plus 1 على x au carré moins x plus 1. Alors في هذا الليميت هادي on va prendre le monome de plus grand degré، يعني x au carré الفوق و x au carré لتحت. plus grand degré الفوق plus grand degré لتحت. مشات x au carré مع x au carré، حيت هنا لاحظتي هنا x أس 2، هنا x، هنا 1 أكبر أس هو 2، إذا x أس 2 ناخدو.
ونختزلو غتبقى واحد. هنا إلي ميو نكتبو ليميت موان انفيني ديال أن، وعاد من بعد نحيدو ليميت ديال أن هي أن. دونك لا ليميت est égale à 1. Troisième exemple, limite moins l'infini plus infini de x plus 3 sur x à la puissance 3 plus 4. Alors هنا égale limite plus infini. نفس الشيء كناخدو le plus grand degré x على x à la puissance 3 اللي كتساوي لينا ليميت إلا اختزلتي x مع x غتبقى x أو كاري لتحت في المقام. إلا شديتي واختزلتي x مع x غتبقى x أو كاري، لأن x أس 3 راه هي x مضروبة في x أو كاري. وهنا خاصنا نكونو عارفين واحد المسألة، واحد على الانفيني دائما واحد بلس انفيني إيت إيكالا زيرو، حيت هنا غنبغي نوصلو ونختزلو غادي صافي يعني نوصلو حتى لهنا خاصنا نعوضو. إلا عوضنا واحد على الانفيني واحد بلس انفيني هي زيرو. لأن علاش؟ لأن كل ما كبرتي المقام، معروف هاد القضية هادي، كل ما كبرتي المقام كل ما كان العدد كيصغر. إلا خديتي مثلا واحد على 100 عطيك 0.01. إلا خديتي واحد على 1000 أو 10,000 عطيك 0.0001. إذا لاحظوا كل ما كبرتي المقام كل ما العدد كيصغر، كل ما زدتي لهنا إلا درتي لانفيني غيكون اكزاكتومون نكتبو زعما إيت إيكال زيرو. هادي المعنى ديالها. لوغسكو إكس ملي كيكون إكس واحد العدد كبير ودرتي واحد على عدد كبير غتكون النتيجة تقريبا كتساوي زيرو، غتكون 0 أو ناقص 0، المهم غتكون تقريبا صفر. كنكتبو صفر، كنكتبو في ليميت كنكتبو صفر. كاتريام إكزومبل. Alors, quatrième exemple, un des limites, donc limite moins l'infini, 2x sur 3x au carré, الفوق عندي plus 1, التحت عندي plus 4. Alors حتى هنا نشوف عندي ليميت في الانفيني، نشوف عندي هنا فونكسيون راسيونيل، بولينوم على بولينوم راه باينه اللي ما كيكونش فيها الكسر، ما كيكونش فيها الكوس، ما كيكونش فيها السينوس، ما كيكونش فيها اكس، كيكون فقط على شكل ان اكس ان بان ان موان ان اكس ان موان ان. المهم كيكون بولينوم على شكل بولينوم، المقام والتحت المقام والبسط. إذا هنا تتسمى فونكسيون راسيونيل. هنا كناخدو لو بلو غران كما قلنا في هذا التمرين هذا كامل على لو مونوم دو بلو غران دوغري، يعني 2x على 3x أو كاري. هنا البلو غران هو 2x، هنا لو بلو غران مونوم دو بلو غران دوغري هو 3x أو كاري. ونختزلو تبقى لنا ليميت موان لانفيني، عندنا 2 sur 3x تمشي x مع x تبقى x واحد x للمقام، تمشي حيت هنا كاينه x وهنا كاينه x أو كاري، تختزل واحد x مع x تبقى x في المقام، وعدد على لانفيني هو 0. إذا لا ليميت est égale 0. Alors merci de votre attention. نتلاقاو في فيديوهات جايين ان شاء الله، نشوفوا تمارين واحدين اخرين، نشوفوا تكنيك واحدين اخرين. الوغ في هاد الفيديو ان شاء الله غنحاول بلي فيديو يعني بالتمارين نحاولوا نفهموا نشدوا كاع لي تكنيك ديال الكالكول ديال ليميت.